سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. مرحبا بكم. السؤال الذي يرهق المغاربة: هل يحظر المغرب الأغذية الأوروبية المكونة من مسحوق الصراصير والدود؟ قررت مفوضية الاتحاد الأوروبي السماح باستخدام الصراصير المنزلية ويرقات الدود القشرية في المنتجات الغذائية الموجهة لمواطني دول الاتحاد الأوروبي، وفي المنتجات التي يمكن أيضا تصديرها إلى دول أخرى، حيث شرع الاتحاد في تطبيق هذه اللوائح الجديدة منذ شهر يناير الماضي، بعدما رخصت المفوضية باستعمال الصراصير المجمدة أو المجففة أو في صورة مسحوق والجراد المهاجر ويرقات الدودة القشرية وديدان القمح. وتفاعلا مع هذا القرار الأوروبي، عملت كل من السعودية وقطر على حظر جميع هذه المنتجات الغذائية التي تدخل المساحيق الحشرية في صناعتها، بمبرر أن هذه المنتوجات الحشرية لا تلبي متطلبات اللوائح الفنية للأغذية الحلال، وأن لوائح دول مجلس التعاون الخليجي والرأي الديني للجهات المختصة تحظر تناول الحشرات أو البروتينات أو المكملات المستخرجة منها. فهل سيحذو المغرب حذو السعودية وقطر ويعمل على حظر هذه المنتجات المكونة من المساحيق الحشرية؟ وفي هذا السياق، أوضح رئيس الجامعة المغربية لحماية المستهلك بوعزة الخراطي أن أكل الحشرات من طرف الإنسان جاري به العمل في آسيا، كما أن أكلها لا في المغرب ولا في باقي الدول الإسلامية كان مباحا، خاصة الجراد. وأشار الخراطي في تصريحه أن المستهلك له الحق في الاختيار فيما إن كان يرغب في تناول هذه المنتجات التي فيها حشرات، إلا أن إلزامية تناول هذه المنتجات أمر لا يحترم حقوق المستهلك، فنحن كجامعة نعتبره حيفا في حق الاختيار للمستهلك. وأضاف المتحدث أن إضافة هذا البروتين من أصل حشري في المواد الغذائية في السوق الأوروبية ناتج عن ضعف إنتاج البروتينات من أصل حيواني، لأن لديهم أزمة في الإنتاج، ولذلك لجأوا لهذه الطريقة لتفادي ظهور بعض الأمراض الناتجة عن عدم تناول البروتينات. وفي المغرب يسترسل الخراطي هناك جانبين: الجانب الديني وليس من اختصاصي الحديث عنه، والجانب العلمي الذي يقول إن العالم الإنساني عاش مرحلة في التسعينات القرن الماضي تتميز بإضافة مسحوق جثث الحيوانات في تغذية الأبقار الحلوب، ولأول مرة في تاريخ الإنسانية تعرفنا على ميكروب جديد. وتابع: كنا نعرف في تاريخ الإنسانية 4 أنواع من الميكروبات: الطفيلات، الفطريات، البكتيريا والفيروسات، ولكن عندما تمت إضافة مسحوق جثث الحيوانات في تغذية الأبقار الحلوب أدى ذلك إلى إصابتها بمرض جنون البقر الذي انتقل إلى الإنسان. ونبه الخراطي إلى أنهم كمجتمع مدني يتخوفون من الجانب العلمي لاستعمال هذه المسحوقات الحشرية في الأغذية، حيث يمكن ظهور بعض الأشياء التي نجهلها وتجهلها الإنسانية جمعاء من خلال إضافة هذه المواد إلى التغذية، مشددا على حق المستهلك في الاختيار، فإن كان يريد تناول الحشرات فعليه تحمل مسؤوليته، ولكن لا يجب أن نلزمه كي يأكلها. وعن سؤال إن كانت السلطات المغربية ستلجأ إلى خطوة حظر هذه المنتوجات الأوروبية التي تحوي مساحيق حشرية مثلما فعلت قطر والسعودية، أكد الخراطي على أنه يلزم هذه الخطوة نص قانوني، إذ يجب على الحكومة أن تجتمع بلجنة من خبراء الميدان بما فيهم أطباء والأطباء البياطرة والمختصون في التغذية وحماية المستهلك. وخلص إلى أنه على الحكومة في هذا الاجتماع مع لجنة الخبراء أن ترى جميع الجوانب المتعلقة بهذه المنتوجات وما إن كان فيه احتمال ضرر أو احتمال ظهور ضرر،
كما وقع في أواخر القرن الماضي، وتتخذ حينها قرار لمنع دخولها، أو يكون هناك منتوجان في السوق وحاد به حشرات وآخر لا يحتوي عليها، والمستهلك له حق الاختيار.